السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وحشتوني جدا من اخر فيديو كنا فيه مع بعض، والنهارده كده قلت اخدكم معايا جولة ترفيهية، فسحة صغيرة يعني تناسب كده الامهات والاولاد والاسرة، وفي مكان كده مش حر عشان احنا ايه طالما دخلنا في الصيف، فيا اما بحر يا اما مكان مكيف. فطالما مش رايحين البحر يبقى نروح مكان مكيف. ده طريقة تفكير بسيطة بدائية جدا هتوصلي بيها النتيجة كويسة، وفي مكان واحد هتلاقي كل حاجة انت عايزاها. يبقى المول انا بالنسبة لي على فكرة خروجة المول دي بقت خروجة، يعني سبحان الله. والله زمان لما حد كان يقول يلا نروح المول يعني على اساس ان احنا رايحين نشتري حاجات بس، دلوقتي مع وجود اطفال وكده بتحسي ان كل حاجة جوه المكان، فتحسي ان هي فعلا خروجة بقى. فنقدر نسميها خروجه لان فيها كمان العاب وفيها اماكن ترفيهيه ومكان للاكل، مكان تشتري منه حاجات ناقصاكي. يعني الشوبينج دلوقتي بقى بالنسبه لنا خروجه عاديه جدا، وخروجه حلوه قصدي كمان، مش عاديه ولا حاجه، بس انا اقصد ان هي بقت تعتبر تحت بند الخروجات. فانا بقيت استمتع بوقتي في المول عكس ما كنت زمان صغيره، يعني ما كانش فيه مسؤوليات. دلوقتي طبعا معانا اطفال، بقيت استمتع بالمول جدا واحس ان هو كده لامم الدنيا والوقت فيه بيعدي حلو من غير ايه شوشره كتير. بس طبعا المغريات جوه بتاعه الاطفال كتيره جدا، عايزه اقول لكم احنا يعني بنمشي نغمي عين مسك بالذات. الكبار سهل تسيطري عليهم مقارنه بطفل صغير، مش هتقدري تقنعيه، وممكن بقى ايه يخلي شكلك وحش قدام الناس من عياطه والصريخ وعدم سيطره، يعني هتتعبي كتير. المهم يعني مكان زي ميني سودا مسكت نفسها تدخله، وهي طبعا بتحب تخشه على طول. قلت لها اصبري بس كده هنسهي مسك مع باباها واخدك انا وانتي وندخل جوله سريعه. بس عايزه اقول لكم يعني دخلنا وطلعنا ما جبناش اي حاجه، مفيش حاجه عجبتها، عاديه يعني. كل الحاجات المعروفه عنه والحاجات يعني مكرره ومعاده وكل حاجه، فهي خلاص تقريبا ايه حفظت الحاجه اللي عنده باشكالها بالوانها، فما بقت الحمد لله ايه مش بيجذبها زي الاول. المهم يعني ان خروجة المول برضو مش من الحاجات اللي هي بتبقى رخيصة، لا انتي بتخشي يعني بتستغلي جوه احسن استغلال بصراحة. المهم ان الولاد بتتبسط بصراحة، وفي نفس الوقت زي ما قلت لكم اهم حاجة الامان. وانتوا عارفين ان انا بحب اخرج دايما بدري، يعني طالما بقى معانا اطفال بقى صغيرين وحاجات كده بحب اخرج بدري نخلص جولتنا، الدنيا ما بتبقاش زحمة، منطقة الالعاب بتبقى لسه فاتحة، بتبقى لسه في رونقها وفاضية، وفي نفس الوقت كان في العاب لسه ما فتحتش عشان بتتنظف. فمن الاحسن الاماكن اللي ممكن تاخدي فيها اطفالك وتلعبي فيها هناك انت وهم كمان، يعني في كل الاعمار من اول الصغيرين خالص من اول عمر سنتين وانتي طالعه بقى، الكبار كمان بيلعبوا وكل حاجه. بس اهم حاجه زي ما قلت لكم النظافه، الحاجه بتتعقم ما شاء الله هناك كويس جدا. وحتى الكيدز اريا اللي ممكن تسيبي فيها اولادك بربع ساعه فيما فوق يعني بتتعقم كويس جدا، ودي اكتر حاجه بتنقل الامراض للاطفال بصراحه. كنت بكرهها في بعض الاماكن بتكرهني فيها من سوء النظافه اللي فيها. بس المكان ده كان كويس بصراحه، اللي هو طبعا ماجيك بلانيت اللي موجود في سيتي سنتر، وفي طبعا سينما وفي حاجات كتيره كتيره ترفيهيه يعني، بخلاف بقى طبعا الكافيهات والمطاعم والحاجات دي. فالمهم يعني انا لعبت مع الولاد شويه في العاب مسك خافت منها جدا، هي بصراحه كمان ما كانتش سنها، بس كان مسموح للاب او الام يركبوا معاها، بس هي رفضت اصلا يعني. فيعني كانت واقفه متفرجه. والحمد لله عايزه اقول لكم بقى ان مفيش خروجه يعني او اي مجهود بتبذليه للاطفال الا برضو بيرجعوا في حاجه ناقصاهم، حاجه معيطاهم، حاجه شبطانين فيها ما اتحققتش، وممكن تبقى حاجه صغيره جدا وتكوني حققتي يعني 95% من طلباتهم، لكن ال5% اللي ما حققتيهاش هي دي اللي يعني ممكن يروحوا معيطين بسببها وما يغفروهاش ابدا. طبعا انا بتكلم على الاطفال الصغيرين اللي هم تفكيرهم لسه بيكون محدود، فدي بقى انا خلاص اتعودت عليها، عارفه ان في كده ايه حته عياط حته نكد شويه واحنا مروحين، بس عادي بقيت متقبلاها جدا وبقيت مستنياها من غير اي استغراب. المهم ان الحمد لله الواحد يحاول يستمتع بالوقت كده وينسى كل حاجه، يعني ما نبقاش رايحين عمالين طول ما احنا بنخرج في الخروجه بندي تعليمات للولاد وخلي بالك ومش عارفه ايه وعلى الله تعمل وعلى الله تسوي. الحاجات دي على فكره بتضيع كل قيمه حلوه انت بتعمليها، بتضيع ذكريات ممكن من ايدك، او بتبني اصلا ذكرى وحشه في دماغ الولاد، بدل ما انت اصلا رايحه تحققي ذكرى كويسه وتندمجي مع ولادك، لا انت بتحولي الخروجه لمأساة. وطبعا مش شرط تبقى الام، يعني احيانا بيبقى الاب هو صاحب المأساة دي، بس يعني المهم ان الاطفال ما بينجدوش من
التعليمات حتى في الخروج. المهم ان احنا اتغدينا هناك، بس انا عن نفسي ما اتغديتش هناك خالص، ما قدرتش اكل. الاكل السندوتشات دي ده بصراحه ما بيشبعنيش، وكنت عايزه اجيب وجبه من السلطان ايوب، بس قال لي لسه الوجبات مش دلوقتي، وجبه فيها رز بقى والحاجات الفراخ بتاعتهم ودي، بس قال لي لسه قدامها نص ساعه، وانا بصراحه ما قدرتش انتظر. رحت قعدت مع الولاد بقى وباباهم في الفود كورد لحد ما خلصوا غداهم، وروحنا على البيت الحمد لله. بس ما اقدرش طبعا افوت روز باريس بتاع الدونت. الدونت بتاعه خطير. لما بروح مول سان ستيفانو موجود هناك لازم اشتري، او سيتي سنتر، او محطه الرمل. محطه الرمل فاتح في منطقه محطه الرمل نفسها جنب ديليس كده، على نفس الصف بتاع ديليس. فهو ما شاء الله يعني حاجته تحفه، والدونت بتاعه خطير. بيبقى عامل عروض طبعا اسعارها عاليه، بس يعني الدونت بتاعه فعلا رائع. الحشو بتاعه بيبقى كده مخدوم يعني ما يتفوتش. المهم بقى الحمد لله روحنا. عايزه اقول لكم ان انا يعني كاي ام مصريه عملت غدا عادي جدا اليوم ده، رغم ان هم كلهم كانوا واكلين، بس زي ما قلت لكم الا انا قلت لهم انا هروح اعمل القلقاس عادي كاننا ما اتغديناش بره ولا حاجه، مش هعتبرها خروجه غدا. المهم يعني علقت على اللحمه بسرعه في حاله الضغط اللي هي هتنقذني، وكان عندي كيس قلقاس نزلته كده في الشوربه بعد ما استوت كويس واللحمه استوت 10 دقايق، وكان القلقاس بصراحه استوى تماما تماما. وبيجي معاه كيس صغير كده السلق والكزبره، بس ما بتبقاش متحمره، فانا بحمر لها الثوم في سمنه حاجه بسيطه كده. اول ما يبدا يبقى ذهبي بقوم نازله عليه بحته الكزبره والسلق اللي جايه معاه تتحمر، وخلاص كده بيبقى الاكل جاهز. وعملت رز شعريه، والولاد عايزه اقول لكم كل البيت اتاكل، بس مش في وقت الغدا. بس المهم ان هم اكلوا من نفس الاكل بتاع البيت بعد ما كانوا جايين يقولوا احنا واكلين، فعملت قلقاس. بس كده. يا رب يكون النهارده الفيديو كان خفيف عليكم. انا عارفه ان هو قصير، بس يعني حبيت اشارككم بجوله ترفيهيه خارج البيت والمطبخ والاجواء دي. اشوفكم على خير باذن الله في فيديوهات تانية كتير. مع الف سلامه حبايب قلبي.